كيجيو هنا كيبانوا عليكم في التيك توك. حنا رجال، هو غير عطاي ترمتو، كيبين راسو على انه راجل وهو عطاي ترمتو. وكيقول لك انا باغي نحارب الفساد في المغرب وباغي نحاسب محمد السادس. واش وما عمرنا شفنا وجهه بعد، هي الاولى ما عمرنا بين وجهه بعد، هي الاولى ما عمره بين وجهه. وثانيا في كيعيش؟ ما كيعيش حتى في المغرب، كيعيش في فرنسا، في الالمان، في الطاليان. نسميكم رجال، اجيو دخلوا للمغرب، نديروا شي نهار مثلا بحال الصيف، شهر 7 العام الجاي. دابا غنعطيكم انا مهله حتى العام الجاي، العام الجاي مهله، العام الجاي ان شاء الله واجيو دخلوا للمغرب في شهر 7، واجيو نغيروا، نحاربوا الفساد في المغرب ونحاسبوا محمد السادس. تقدوا؟ انا من داخل المغرب كنقولها وكنبين وجهي، وانت حتى وجهك ما كيبانش وكتقول لي غادي نغير شي حاجة في المغرب وغادي نحارب الفساد.